بدنا نساوي مشان حفلة ميليسا؟ يعني عم ندبر حالنا هون لأنه اللباس موحد، بس شو بدنا نلبس بالحفلة؟ نلبس من الثياب يلي عنا، بس بدي استعير المكواية منك. شو بدك بالمكواية وغيرها؟ إبك في عندها كتير ثياب، خزانتها معباية، بتاخدي شي من عندها. ايه ايه صحيح، كل ثياب الشحادين تحت أمرك حبيبتي آسيا، تكرمي. شو عم بيصير؟ شو في عمر؟ ليش نادوا لك لتروح لعندهم؟ ما في شي، نادوا لنا لنروح على المباراة سوا. ليش من امتى انتوا وياهم صرتوا اصدقاء؟ ما لنا أصدقاء وأنا مالي رايح. على كل يلا قوموا على الصف. شو بده؟ نضرب هداك بكتفنا، رح يخصم 1000. أوه، مو شايفه مثل الحيط؟ بياكلنا، كيف رح نضربه؟ شو بيعرفني أوجان، امشي. اسمع عمر، نضربه بنفس الوقت، شو رأيك؟ وبعدين منقول له لا تواخذنا يا أخي، نحن ما شفناك، مع إنه مو معقولة هيك واحد مثل الحيط ما ينشاف. وقف، أنا بحلها. عمر، عمر. هي سواها. فراج، مين انت ولاك؟ ما شفتك وما صار شي. خليك عاقل. عمر، انت منيح؟ ايه منيح اوجان، اجت الضربة على جبيني. تمام، ناقص 1000. 1. صباح الخير. عدوا لو سمحتوا وطلعوا الكتب بسرعة. عمر، شو صاير لوشك؟ ولا شي، ضربت بباب الخزانة. صار هيك بسببي أنا، لما فتحت باب الخزانة عمر كان وراه. شوف شو قال. بس ضربة بسيطة. بلا صوت. صفحة 35. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.